السلام عليكم ليكيب، شو تكونوا بخير ولا خير؟ جولة جديدة في عنابة. اليوم جينا المكتوب، جبنا المكتوب حنا وين ناكلين رز تاع المقام، نطلعوا بركة حتى البراج فوق ونهودوا على الحفر ونروحوا مع العمل. لكم مرة جديدة المكتوب ان شاء الله. شنو ليكيب على الفيديوهات بركة نعديو البراج. الفيديوهات ان شاء الله راح نعاودو نديرو نهار بنهار، فهمتي؟ باش انا مازال ما طلعتش الاخرى، اي بون نحطو فيها فيديوهات حتى تطلع ان شاء الله. تما بين عنابة وعنابة تي في، نهار هكا ونهار هكا. الوقت الفيديو نورمالمون ديما يكون 12 النهار. عشان جديدة اللي درناها وصل 186 ابوني، الناس قاعدة تتفرج مش قاعدة تابوني، فهمت شو علاه مكره ولا فهمت؟ المهم خلاها تطلع بالعقل الفراغ. هنسحقوا 100 ابوني باش نقدروا نحلوا فيها اللايف. جيسبر توصل 100 ابوني قبل رمضان بركة، انا ما وصلتش الله غالب ماهيش قادرة.
Thank you.
Mitra. ماذا تفعل يا اختي هذا؟ ما يهبطكش الباب اللي ورايا؟ ما هم تحل ما يتحلش الباب اللي ورايا غنروح نحلو لك صرف كامل السلام عليكم. Sam.
مشكل جدا. تلحق تفطر وتطلع تقع. صبات ما كانش راني جاية نهز طنابيلو نديها له الديكريساج ونشوف سينو نشري له الصبات وبعد حتى في البكينة بابا صغر كنت صبرينا حتى يجي البكينة وحنا نجري ولا صبرين راني جاي وش كاش مصرع وش كاي ها وعلاه أنا عبالي شفت مريضة هزيت لو كوستيم بس الصبات ما كانش حشاك يخشوا لاتية يخشوا لاتية هما يعيفوا قلتوا سينون نشري لك غدوة الصباح ولا نشري لك بلغة بيضة نقطة أنا اليوم أبيض بلو أنا خليت يديك ريساج أنا اللي ندي يبدي سينون عشان يرجع لك حق الصباط
اقدر تكمل انت. قال لي حتى شيء ويكتب بالعافا يكتب بالهدرة ما تفهم حتى شيء. اللي بحكي الكلمة أنا هنا مش سوري لكم في السوري لكم هو سوري مرتاح أخويا مش كيف مش علي راسي هون هاي نعمل العرب هاي بعدك إن شاء الله الناس طلبين لك إياها بكريساج وبرد إن شاء الله ليش جاتوا ملاحة على النهار المطبخ بتاعي بالحق معاك فلسطينيين ولا الشمس في مرحلة
السلام عليكم اخي لي دقيقه قبل كدوك نعاود لك اني قاعد نسوق دوك نعاود لك اني من بعد زوج دقائق نعاود الجمارك بعنابة التي سجلت قيمة مالية بلغت 300 مليار دينار جزائري تقوم كل مختلف عمليات التصدير والاشتراك والاستيراد خلال سنة 2023. عبد الله عبد الكريم رئيس مصلحة الأنظمة المتخصصة لجمارك عنابة يتحدث هل طلبت بيصال
كوس. أنا قلت لك حيقاري ما تحلك حيقاري. مش بديعت من حبانك ديطال. سبغ نجال تعليا مالو مالو. راني هاي مهمي من ترجع الفصال ونسال عليه من سباني بنجالو بنجالو. ما بيا غير خايف ما بيا غير خايف مشتاق يا لو ما بيا غير خايف مشتاق يا لو. عليك مطرح سؤالي جاوبيني في الحين قولي لي يا غزالي علاش ما تفارقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاتنين راني صادق في قوالي حبك يا زاو العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا الزين. خليو الماضي تكلم تاريخ وذكريات هو اللي بيناتنا يعد يحكم يعرف كيف بدا. خليو الماضي تكلم تاريخ وذكريات هو اللي بيناتنا يحكم يعرف كيف بدات ويبين من هو الظالم ما معاش حيلات. انا فيك عمري ما نسلم ما بدن اياد دعون الله العالي عليك نطرح سؤالي شوقي الحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاتنين راني صادق في قوالي نحبك يا زاوي العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين. حبيتك بالصفة والنية وعملت لك همة وشان قلت أنا بالنسبة لي المخيرة في النسوان. حبيتك بالصفة والنية وعملت لك همة وشان قلت أنا بالنسبة لي المخيرة في النسوان. مهما كويتني شحال منك يا درتك الإحسان كيف تكوني بعيدة عليا يبحان وميد فلان صورتك راسخة في بالي عليك نطرح سؤالي جاوبي الحين قولي لي يا غزالي علاش متفرقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الاتنين راني صادق في قوالي نحبك يا زاهو العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين. قلبي صافي معاك مشيت وفنيت شبابي عليك في العهد بخلاص وفيت عمري كدبت عليك. قلبي صافي معاك مشيت وفنيت شبابي عليك في العهد بخلاص وفيت عمري كدبت عليك انتي اللي في حياتي تمنيت تكوني لي يا شريك
على اليوم يا حبيبي شفيت وخليتني يا الغالي خليتني يا الغالي عليك نطرح سؤالي جاوبني بالحين قولي لي يا غزالي علاش متفارقين والله ماشي ديالي اجي انت مرتني راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين ابدا ننساك يا غزالي ما دمت في الحياة نتمنى طلبي وفالي وتزولي اللي عاد ابدا ننساك يا غزالي ما دمت في الحياة نتمنى طلبي وفالي وتزولي اللي عاد نتبلي منامي بقد الغالي مشموم الخودات على سنة سيد الأرسالي زال عائلات قدرة الله العالي عليك نطرح سؤالي قولي لي يا غزالي علاش متفارقين غلطة ماشي ديالي أجي نفهمو الدنيا راني صدق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صدق في قوالي بيد الغيرة يا زين مادام العمر ما نسلم ولا ننسى اللي فات قلبي يعلم به العالم مول العظمات مادام العمر ما نسلم ولا ننسى اللي فات قلبي يعلم به العالم مول العظمات سبحان الجليل الدايم سلك الوحلات يوفي لي قصدي وينعم على عباد الخيرات قول الموالي عليك نطرح سؤالي جاوبني الحين قولي لي يا غزالي علاش متفرقين الغلطة ماشي ديالي اجي نفهم الاثنين راني صادق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا قمت روح ما لقيت له الجواب لكن اليوم يا زهو الروح عرفت السبب السؤال قمت روح ما لقيت له الجواب لكن اليوم يا زهو الروح عرفت السبب نرسل أهلي ديروا الفتوح بحضور الأحباب طب فرحي والغيرة تروح ترجعي لي حلالي بعون الله العالي عليك نطرح سؤالي جاوبي الحين قولي لي يا غزالي علاش متفرقين غلطة ماشي ديالي اجي نفهمو الدنيا راني صدق في قوالي نحبك يا زاول العين راني صدق في قوالي بيك الغيرة يا زين راني صدق في قوالي بيك الغيرة يا زين راني صادق في قوالي بيك الغيرة يا زين
وعود ليك في السعادة والخير. واللي بغى قلبك يحضر إليك انتي ناوية ترميني في بيك، وعلاش في الغدر ماشي حق عليك، وعلاش ناوية ترميني في بيك، علاش بالغدر وعلاش، علاش بالغدر وعلاش، علاش بالغدر ماشي حق عليك، علاش بالغدر وعلاش، علاش بالغدر وعلاش، علاش بالغدر ماشي حق عليك، علاش بالغدر ماشي حق عليك. بنيت ليك حيوتك بالساس، حيوتك بالساس، وزوقت كيف راد الخاطر بالوان، بالوان بالوان الخاطر بالوان، حتى المياه جرات بالخصاص، جرات بالخصاص، وعملت طيري غني بالحان، بالحان بالحان يغني بالحان. قصدك الدخلة هذيك هو دخل ولا دخل؟ بنيت ليك حيوتك بالساس، حيوتك بالساس، وزوقت كي فراد الخاطر بالوان، بالوان بالوان الخاطر بالوان.
الشتاء.
اي مدام. مع نظيره الموريتاني محمد سالم ولد مرسوخ
حيث تشاور الطرفان حول عديد المواضيع المدرجة على جدول أعمال المجلس مع التركيز على تنسيق البين تجسيدا لتوجيهات متمخضة عن الاتصالات المباشرة بين قائدي البلدين. فضاء معلوماتي إعلامي يضم كل الأقسام التعريفية بمجالات ومقدرات الجزائر والدول المنضمة للهيئة. أكرم علواني المدير الفرعي للإعلام الآلي لوزارة الطاقة والمناجم. تم إطلاق جوازة إلكترونية إعلامية مخصصة لهذا الحدث ذات خصائص تقنية عالية، تعتبر همزة وصل بين المشاركين والمحضرين للقمة، تتضمن محتوى مزود بكل المعلومات تقنية وعلمية في مجال الغاز الطبيعي ومجالات أخرى في هذا السياق. تتضمن حسن تعريفي عن منتدى دول مصدرة للغاز لسلط الضوء على استراتيجية طويلة المدى. برنامج لقاءات القمة وتداول أعمال الثلاث أيام لهذه القمة دون اجتماعات تحضيرية لتحصيل دين مثل محط للتقنية الإعلامية قبل وأثناء القمة. الأخبار والمستجدات والصحف الإعلامية والبيانات الصحفية. الجوابة الإلكترونية أرضية تسهل العمل على الإعلاميين والمشاركين في القمة باعتبارها مرجعا للمعلومات الرسمية والدقيقة. مراد ملود أستاذ الإعلام بجامعة بنها. هذا الموقع الذي تسجد مؤخرا من أجل شؤون الاقتصادية بالدرجة الأولى وشؤون دول المصدرة للغاز والمواد الطاقوية من خلال إعطاء معطيات حول هذه الثروة الطاقوية المهمة جدا، تحليلات الاستشراف وتسجيل العمل وداخل الجزائر لارتفاع الأسواق والأسواق المستقبلية من خلال استضافة خبراء الوزراء السابقين. فالجزائر تحضر لهذه القمة بكل مهنية واحترافية وتسخر لها كل الوسائل بما يواكب التطورات الحاصلة في مجال الإعلام وكذا الطاقات المادية والبشرية لإنجاحها. وخلال دورة تكوينية لفائدة الصحفيين بكلية العلوم السياسية تحصدا لقمة الغاز بالجزائر، أكد وزير التعليم العالي والبحث العلمي كمال بداري أن قيام الجامعة الجزائرية بتكوين 60 صحفيا يبرز أهميتها الاجتماعية على المستوى الوطني، وهو ما يوضحه في ميكروفون حمزة حسناوي. الحدث المتمثل في تواصل الجامعة الجزائرية مع محيطها والاتصال لتكوينها تكوين 60 صحفيا في مجال التغطية الخاصة والمتخصصة في هذا الحدث العام تدل على أن الجامعة الجزائرية أصبحت جزءا لا يتجزأ من النظام السوسيولوجي أو النظام الاجتماعي على مستوى محلي ووطني في المجتمع الجزائري. دعا وزير الاتصال محمد العقاب إطارات وعمال مؤسسة البث الإذاعي والتلفزيوني إلى التحسين من الأداء لتحقيق تغطية شاملة لموجات البث خاصة بمناطق تداخل أمواج البث. جاء هذا خلال زيارته اليوم إلى مركز إرسال البث الإذاعي والتلفزيوني بتلمسان.
قدام سوني. خليهولي عند سونيا سنة. لا لا لا.
الو اني جاي كاك ملتي صايه هو خالي مشي بني سقسي عليك كان حيجيك للدار حبي تروحي عنده حتى نجيك هاي روحي عنده حتى نجيك والله خير يعني يدخل رمضان سيدي ابراهيم رايح بركه للسنة صح Gracias.
بدي لسان بولي خليت شبكة عامة خليته شامة وشكته في الكرتون قلت لي شبكة تشبع صحي قدرة تصل إلا شو طفيت يا ربيك والله ما تدري يا ساوسة عادي زكسي دوكي مكة ما خليته شامة من نبات خيارات. تفكر الباب اللي كسرته. حبيبي صار
معنا الآن أهلا وسهلا بكل المتواصلين معنا بكل عشاق ومحبي فسحة مع الأدب الشعبي التي تضمنها لنا أسبوعيا الدكتورة داريكا بومادة دكتورة في الأدب الشعبي بجامعة بني مختار عنابة. اليوم راح حاضرة معنا في مداخلة جد وشيقة تتمثل في موضوع الألعاب الشعبية. ربما لنستذكر مع الأستاذة بومادة الألعاب القديمة اللي كان ربما أجدادنا والقدماء كانوا يمارسوا نوعية معينة من الألعاب. أهلا وسهلا بك دكتورة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحب بكل من يستمع لإذاعة أنابا. فاطمة اليوم سنتكلم عن الألعاب. هي مش ألعاب كان أجدادي يقوموا بها ثم انقطعت. أنا تربيت عليه. كانت اليد في قبل التكنولوجيا هذه والحظر هذه هواتف المقالة وغيره كنا متعبة الوحيدة هي هذه الألعاب القديمة. أريد أن علماء التكنولوجيا وعلماء التكنولوجيا كلها أنا مش بتكلم على قضية أهمية هذه الألعاب أو أنها ألعاب جماعية تساعد الأطفال على الانضمام في المجتمع مع أبناء كبيرة في المنطقة. قرانه الطفل الصغير طبعاً من المهم جدا أن يلتقي مع قرانه ساعة يتغلب عليهم ساعة يتغلبون عليه فهم في هذه الروح الجماعية كذلك تجوز على التمرد كذلك على خلق العالم أنه يرتب وهاتي عدم الخروج عدم القول لا أشياء كثيرة بمجرد أنه دائماً في هذه الألعاب يحس هذه الأطفال أعطينا ما يسمى بالروح الجماعية وهذا شيء جميل. كذلك أطفالنا الآن أصبحوا لا يعرفون هذه الألعاب ومن يجب أن نحن أن نعرف أطفالنا بمجرد أنه غزو هذه التكنولوجيا الآن قضت على شيء يدركم أسميها نوعا ما غزو هذه التكنولوجيا على الأشياء كلها والقديمة والغيرة متوارثة ومن جد ذلك قصينا بهذه الألعاب الشعبية التي نتحدث عنها أنها تعلم الأطفال الجرأة والشجاعة. بعض الألعاب كذلك تنمي فيها المهارات التفكير وخاصة من كذلك الحركية بالأطفال أصبح الأطفال الذين يتحركون أصلا وغيابا من الزرع على مواقع التواصل مثلا يجي في مكان تدخل البيت كلهم أمن كلهم على مواقع التواصل حتى الاجتماع المائدة للمتعلمين أي واحد فيهم واخد التكنولوجيا لذلك هذه المهارات تعلم الطفل الحركية والرياضة والمهم الجسدي نوع من الرياضات الجسدية والفكرية كذلك تنمي لديهم الدقة في كلام القواعد والأنظمة وقبول الواقع وتقبل الهزيمة بروح رياضية هذه ما له أنفسنا الآن تقريبا حتى لما نتكلم مع الأطفال والبحث اللي أفعل أفعاله وأفعاله
يغني بالحان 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 يغني بالحان الحب يا الغدارات يبيدي العين تنهدى ماشي خسارة فيك انتي معودة عليا بالتدمير هكذا الخير يتعود كيديك وعلاش يا النكرة العشرة والخير علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر ماشي حق عليك علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر ماشي حق عليك علاش تقدر ماشي حق عليك حتى تضايعك حملتهم وسكت حملتهم وسكت حملت المعاني وزدت الحيلات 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 زدت الحيلات أنا نويت محبة ما حولت محبة ما حولت ما عملت فيك دوني ولا زلات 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 ولا زلات حتى تبايعك حملتهم وسكت حملتهم وسكت حملت المعاني زدت الحيلات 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 زدت الحيلات أنا نويت محبة ما حولت محبة ما حولت ما عملت فيك دوني ولا زلات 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 ولا زلات لكن باين على وجهك التغيير الصدق والصفا عمرهم كانوا ليك موالفة تنكري العشرة والخير وتبدلي المحبة باللي يغويك وعلاش يا بنكرة العشرة والخير علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر ماشي حق عليك علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر وعلاش علاش دي الغدر ماشي حق عليك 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 اللي حبيبي ديالي فين هو اللي حبيبي ديالي فين هو اللي الحبيبة ديالي داك السطح العالي مرصوص بالنيلة اللي الحبيبة الحبيبة ديالي داك السطح العالي مرصوص بالنيلة واللي بغى حبيبو يجيبو بالحيلة يلي يلي حبيبي ديالي فينو مول النخوة سيدي حبيبي زاني مالو لساني يلي يلي حبيبي ديالي فينو هلا يلالي يلي يلي حبيبي ديالي فينو See you.
راسي منتي كيشان عافك بريتي المحبة بالخاطر وكنتي اللي بغيتي سيني يا سيني تي كيشان عافك بريتي المحبة بالخاطر وكنتي اللي بغيتي مول شوا سيدي حبيبي جاني مالو لساني عيدي عيدي حبيبي ديالي فين هو عيدي عيدي حبيبي ديالي فين هو ولفي ولفي قولي انت نلقاك والملاقية بيني وبينك جات بعيد سرعتني شمس الضحى وانا نترجاك كما يرجع الصايم يوم العيد الله يجمعنا في قريب الله يجمعنا في قريب ويوم سعيد فنيت مليعت المحبة مثلي طار سبغ نجانال تعالي يا مالو راني هاي مهميم وترجع الفخانال ونسال عليه من سباني بنجال ما بيا غير خايف ما بيا غير خايف مشتاق خيالو Thank you.
ناوي بكي مخفي ولكي فدات ما برالي ما برالي بعد ما نويت وبريت جراحي طالو شاطنات بالي شاطنات بالي هدو غير شك زادوا للقلب هوان بيهم شتون كيف رادوا قدر نعمل غميل عالي غميل عالي سبقي وحدين صرفوني وفامي جان اهروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سيروا خلي وكل حال يسير على حال اهروني يالي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سيروا خلي وكل حال يسير على حال لازم الصبر صبري صبر العيس في الليالي في الليالي يتغرع ساكني وينتق من غير حوالو لاش تلوموني هكذا في حالي وانا بقى رايحين لالي رايحين لالي شاكي باكي من هموم قليبي وهواني طرمو للغرام تايه طرع عقلو يعود سالي يعود سالي ترى يبقى همين هايم لا ما يزال غرام مصيبته مصيبة وصغى يا ليمي قوالي يا ليمي قوالي غرام صعيب سوء لما ليه اللي جالو غرام مطوع الصلاة الناس يا ما اللي بحالي اللي بحالي ديما غيدا على الحبيب لا بيرتالو اهدروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سير وخلي وكل حالي سير على حال اهدروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سير وخلي وكل حالي سير على حال كسرى على نصال وما قسى عني الهلالي عني الهلالي نطوع سيف الغلام والعبسي والمتالي بعض من الناس كايلومو ويزيدوا في ملام حالي في ملام حالي بعض من الناس كايقولوا هذا عن ذالو إذا نجبر أهل الفن بحالي يستحسنوا قوالي يستحسنوا قوالي يبكيوا على بكاي ناس الغيوان يسالوا وإذا نجبر أهل اللوم يلوموا يبطلوا شغالي
يبطلوا شغالي ويقولوا يا لطيف راه قوات علالو كمن واحد لامني ويكتر عجبي مع سوالي مع سوالي دوي فيا وكا يخفف دمبي بطوالي عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكدا في حالي هكدا في حالي سيروا خليوا كل حالي سير على حالي عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكدا في حالي سيروا خليوا كل حالي سير على حالي سيرتي ما نبغض إنسان ما نبالي ما نبالي ما نشتم حد واللي يغتب ما نسغالو قابد حدي وكان ساعف غرام اللي في دخالي اللي في دخالي نخمم في حكايته آش يكون في صالو لولا الغرام ما نخمم ولا نسها على شغالي على شغالي يبلي من لامني ويجرب ما يجرالو يذوب الحب غير مرة ولا يجبر ليه والي ليه والي يذوب صايثو سمو جرح مصالو ما يعدر غير من تكوى ويجرح كيفي من العوالي من العوالي واه اللي يحبهم كوية عمدان وعذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سيروا خليوا كل حالي سير على حالي عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي هكذا في حالي سيروا خليوا كل حالي سير على حالي بالبها ولا حوليا جسمي على المالي على المالي ملكوني يا اهلي بحسن خدم مع خالو هما هما اللي سباب هوايا هما دوا علالي هما هما زهو العاشق عليه سالو هما هما راحتي في الدنيا هما راس مالي وانا بعد اخدم ليهم فاش ما قالوا اشرام الله يحبهم وري وهلي اه يا متالي يجي حتى يفيدني ونفيد ونسالو نهيت بيات حلتي بسلامي ما فاحت الغوالي للموهوب ياكدو هات العلمي لالو عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي سيروا خليوا كل حالي سير على حمالو عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي سيروا خليوا كل حالي سير على حالي طيع عليهم في زماني تلقح غصني زيان حالي زلي برضاه ما مفاسف تخبالو زرت ورويت من مدامو وعمرت جبحي وعاد مالي وكمل قصدي وفاش جاني زي اللي قالو
يحفظي روي عليا والغير جعود ولا تبالي اللي جهدك سير خلي في قباح فعالو اسمي موضوح في حروف بجديا من صغار قوالي 72 زيد 7 الاسم بكمالو طوب من لا ينام مول القدرة من لا خفى حالي يعفو عني ولا يحافيني جل جلالو عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي سيروا خلني وكل حالي سير على حالو عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي سيروا خلني وكل حالي سير على حالي عذروني يا اهلي ولاش تلوموني هكذا في حالي سيروا خلي وكل حالي سير على حمالو عذروني يا اهلي لاش تلوموني هكذا في حالي سيروا خلي وكل حالي سير على حالو هاد الوحش عليا وجار نبكي في الليل مع النار دمعة تجري كي المطر عان خدي مجرية عقلي بهواها راح قار ما ولاش ليا أنا يا براني غريب أنا يا براني غريب لا من سلع ليا يا رب ارفق بيا هواها ياك راح وبقيت عابد غير النواح نبكي كل مساء والصباح والدمعة مجرية نتفكري ما من ملاح طال الضر عليا أنا يا براني غريب أنا يا براني غريب لا من سلع عليا يا رب ارفق بيا ضرولا لي طبيب متوحش خيال الحبيب اللي نهوى غصن الرطيب غاب اليوم عليا بقي هايم وحدي غريب ما ولاش ليا أنا يا براني غريب أنا يا براني غريب لا من سلع ليا يا رب ارفق بيا في القلب راهي قدات من تسكاري ما من البنات من هواها راهي مشات لكن بلاسية صبر القلب على اللي جفات يعلم مخفية أنا يا براني غريب أنا يا براني غريب لا من سلع ليا يا رب ارفق بيا يا ربي الحنين راني من دول عذرا متين
حبارة في قلبي سكينة مكويك من كيا من حبي لداوية الجبين الغزالة الهمية أنا يا براني غريب أنا يا براني غريب لا من سالع لي أنا يا براني غريب يا رب الحق بي يا ولفي زايد لي جفاك وانا يا صابر نرتجاك الغرار يضوي من بهاك والشفاعة كرية سبحان الله اللي مشاك زين العذراء ويانا انا يا براني غريب انا يا براني غريب لم سلع لي انا يا براني غريب يا رب الفق بيا ما تلقى يا مليح في الزمان بحالي انت كنت لي صديق وانا نفخر بيك مولع بيك يا مولي بيناتنا الحسود وقطعت مجيني دخلوا بيناتنا الحسود وقطعت مجيني لا عيش يطيبني ولا نوم يحلالي بالله ما عليك يا مليك عليك يا مليح دايب زباني نستهلك يا أنا اللي بغيت أنا اللي بغيت نستهلك جمرات نحط على القريب نستهلك دمعة لو كان لا بكيت لو كان لا بكيت استراح الخاطر من عذاب الحبيبة يا سيادي من عذاب الحبيبة
من عذاب غزالي تلفولي لقاسة تلفولي لقاسة في الطبح وتمنوا من عيني جفار قلت لغنى ننسى ومحبتي قوات ومحبتي قوات والغرام ملال وكل ما ولا وفا من عذاب غزالي تلفولي لوقات تلفولي لوقات بحرت النوم من عيني جفار قلت لا غنى ننسى ومحبتي قوات ومحبتي قوات والغرام ملال وكل ما ولا وفا هكذا اياماتي وعوامي مسات عوامي مسات في وقاري ونظن بروحي غريبه يا احبابي على ناسي غريبه لا بريال لا تليفون لا خبر
على جلها نحجون ننسى قاع محامة لا قصتي قصة حكاية طويلة ما تتنسو عشقتها فرنسا خلتني محير مكواني عشقها سوسة زادو دارو عليها العصو كي بغيتو ننسو الاستوار اللي بينها وبيني راني مدمر خلوني نروح حجر العمر قلبي تفكر اللي راح حجر كويتني قطعة تضحك يحسن عونيني يا قلبي صبور ما عنديش صبر هاد المحنة راها كويتني مغالب Oh, yeah, boy.
الراي الراي ولا تبغيني بريمو انا كونك جعودي دلالي كونك جعودي دلالي اه الراي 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 بيتي دموا انا شوي جعودي دلالي حي عليا والمحنان لدلالي محنان لدلالي آه الراي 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 واللي غاروا منا Thank you.
هذه المحنه الاولى هذه المحنه الثانيه وعليك راني نكتب ونغني غادي نبكي كيما بكيتيني والقلب اللي كان مغلطني غادي نزيد احكي عليك يا ماما كي نتفكر نكره حياتي حياتي كي كنتي وكي وليتي كنتي حمامة كعرفتك بكري يا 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 كنت مربيك على يدي يما محينها شطاني حمدها وشداني عيد صبرها مثماني شهرة هي اللي بيما وانت يا قلب تريح مغرام وعيني يما شفتها عند الباب الطرق فيها نزلنا وصلنا رمش القلب تفضل مرحبا بك يا عيني يما رحتيها وحده
عليك نبغي نصلي لجيك والخواف لا يحسوا بيا الله قلت لها لكاني طبي ما دواني وعلي قلبي ما هناني واه يا سيدي بالعقل يا الله هنيني يا بنت الناس علاش راكي تعذبي فيا علاش نتلاقى بك غير خيال الله تباتي معايا سهرانه ويزولوا الكرار عليا الله يلعب رخا في مولاك من ونهمش في مرور كيفاش بعيديني ننساك وانا عشقي فيك انتي الله خفي مولاك نهار نجري مراك كيفاش بعيديني